تعالوا اصطدموا معايا. ما انا مش هصطدم لوحدي، اشتريت مشترياتي من سوق الخصوص، ارخص سوق في مصر، ولقيت اللحمه هناك جميله وخطيره، وكيلو اللحمه ب200 جنيه. قلت بس العلبه قالها كتير ما كلوش لحمه. اشتريت لحمه وبعد ما اشتريتها ندمت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اغلى اخواتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وباحسن حال. حابه اشكر كل متابعيني على تعليقاتهم الحلوه وعلى دعمهم ليا، وارحب بكل المتابعين الجدد. ربنا ما يحرمني منكم ابدا، وتفضلوا كده منورين حياتي. انا رايحه فين دلوقتي؟ رايحه سوق الجمعيه الشرعيه في الخصوص اليوبيه. راكبه دلوقتي من على الدائري علشان بيبقى اقرب لي واوفر لي. هنزل دلوقتي في محطه اسمها محطه عثمان اللي هي قدامكم دي. هطلع بقى من على السلالم زي ما انتم شايفين كده، هلاقي فيه تكاتك كتير. ممكن تركبوا توك توك ب5 جنيه لحد السوق، وممكن تمشوها، هي حته صغيره مش كبيره. قبل ما نبدا كده ونروح السوق نصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. وصلنا السوق والحمد لله. السوق ده يا جماعه يعتبر ارخص سوق في مصر، وبجد وعن تجربه، لانه سوق شعبي والناس اللي فيه ناس طيبه، والبياعين غلابه ربنا يرزقهم ويوسع عليهم. انت لو معاك 10 جنيه هتروحي تسوقي من السوق ده وهتجيبي كل مشترياتك، لان هناك الخيار الكيلو ونص ب10، والطماطم بتبدا من 10 جنيه. كل اللي عايز يعرف اسعار السوق ده هسيب له لينك الفيديو على قناه مامتي طباخه في اول تعليق مثبت. بصوا بقى، هناك الفراخ اسعارها حلوه جدا، واسعار اللحمه جميله، واسعار السمك حكايه. هناك برضو في البصل ب5 وب7 جنيه اللي هو الرفيع، والكبير ما يعديش عن 15 جنيه، والبطاطا ب4 جنيه. يعني الاسعار بجد مفاجاه. رحت بقى عند ام سيد القمر اللي انتوا شايفينها دي، بتبيع الجبنه القريش واللبن والزبده والقشطه وكل حاجه حلوه هتلاقوها عند ام سيد. هي بتقعد يوم السبت ويوم التلات بس، وعندها بقى الجبنه خطيره. اشتريت منها جبنه، واشتريت منها اللي هو اللبن الرايب ده، واشتريت منها لوفه، واشتريت منها حاجات كتير بسم الله ما شاء الله، لان حاجتها حلوه وجايباها من الشرقيه. وعندها الباميه القمر دي بتباعها ب25 جنيه اللي هي الويكه دي. خدت بعضي وطلعت على بتاع اللحمه. عنده اللحمه بقى ب200 جنيه بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفينها كده. انا اللحمه زغللت عيني، قلت لا لازم اجيب لحمه، يعني لازم اجيب لحمه. وعنده اللحمه المفرومه ب150 جنيه، والضاني 240 اللي هو الانثى، والذكر ب260. جبت اللحمه بقى وجبت مشترياتي وروحت البيت. جيت بقى عشان اشوف المشتريات اللي انا اشتريتها. تعالوا بقى اتفاجئوا معايا، وهنشوف اللحمه دلوقتي بعد ما طبختها ندمت ليه. تعالوا بقى شوفوا المشتريات اللي انا اشتريتها من سوق الخصوص. جبت اللهم صل على النبي جرجير وخيار وبطاطس ولحمه وجبنه. بصوا بقى، تعالوا اما نشوف الاسعار بتاعت الحاجه اللي انا اشتريتها. جبت ربطتين جرجير زي ما انتوا شايفين كده، الربطه ب2 جنيه من ام سيد القمر. وجبت ايه تاني؟ جبت خيار. طبعا انتوا شفتوا في الاسعار بتاعت الخيار على قناه مامتي طباخه، الخيار كيلو ونص ب10 اللي هو الكبير ده، والرفيع ب10 جنيه. انا جبت كيلو ونص من اللي هو مليان ده او الكبير ده، كيلو ونص ب10. حلو. هيقول يعني اللي انا مش خيار؟ لا، هيقول انا خيار طبعا. حلو. وجبت ايه تاني؟ اللهم صل على النبي. جبت فلفل. هناك الفلفل ب16 جنيه. جبت ربع كيلو ب4 جنيه. شكلته زي ما انتوا شايفين كده. يا نهاري على اسعار الفلفل. انا سألت على الفلفل ده في سوق تاني، او يعني مش هقول لكم جنب البيت عندي، البياع بيقول لي ب20. الفلفل ب16 في سوق الخصوص، والبياع عندي قدام الباب بيقول لي ب20 جنيه. جبت بقى اللهم صل على النبي الطماطم ب20 جنيه، عندي بقى قدام الباب ب30 جنيه. هو في ايه يا جماعه؟ البياعين هم اللي بيغلوا، ولا احنا اللي فينا العيب، ولا العيب في مين بقى بالظبط؟ زي ما انتوا شايفين كده من سوق الخصوص. كل ما بروح سوق ولا الاسعار فيه حلوه ببتدي اجيب ايه مشتريات اللي انا ايه هستخدمها او الطلبات بتاعتي، لان بسم الله ما شاء الله انا بقيت دلوقتي حاطه في التلاجة كل حاجه. بجيب بقى من الاسواق اللي فيها اسعار مخفضه، فمليت التلاجة، فانا بجيبش بقى كميات زي ما انتوا شايفين كده. تعالوا برضو شوفوا البطاطس. كانت البطاطس عند احمد في الفيديو انا منزلاها على قناه مامتي طباخه، وبرضو هسيب لكم لينك الفيديو في اول تعليق مثبت. عنده البطاطس ب15 جنيه حلوه. قلت بقى عشان اعمل صينيه بطاطس على اللحمه القمر اللي انا جايباها. جميله والله البطاطس ما فيهاش اي حاجه خالص، وقشرتها وجميله وطعمها حلو، تنفع تحمير برضو. ب15 جنيه البطاطس دي. جبت كيلو يعني جبت كيلو حاجه او كيلو وربع ب20. تعالوا بقى شوفوا الجبنه اللي انا جبتها من عند ام سيد. بسم الله ما شاء الله عليكي يا ام سيد، قمر يا ام سيد.
ام سيد بتجيب الجبنه دي من الشرقيه، جبنه قريش حلوه يا جماعه، زبده قشطه زي ما تقولوا بقى، هي طعمها حلو بامانه. بس زي ما انتوا شايفين كده المواصلات بقى والحاجه كلها في ايدي فكسره زي ما انتوا شايفين كده، هي كانت حطاها لي خرط بس والله جميله، حكيتها حلوه يا جماعه. زي ما قلت لكم هي بتقعد يوم السبت ويوم التلات. تعالوا برضو جبت منها الرايب ده ربع كيلو ب15 جنيه، هي بتبيعه ب60، يبقى النص ب30 يبقى الربع ب15. حلو اتاكل قبل الجبنة والله جميل. دلوقتي هحط لكم في الطبق وهتشوفوه ما شاء الله، حاجتها حلوة، ربنا يبارك لها ويرزقها ويوسع عليها اللهم امين. حلوة الجبنة بتاعت ام سيد. بصوا بقى جبت ايه تاني، اللهم صل على النبي، صلى على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. جبت بقى اللحمه، تعالوا شوفوا اللحمه واصطدموا معايا من اللحمه اللي انا اشتريتها. اللحمه يا جماعه كانت هناك ب200 جنيه وجميله وخطيره، قلت بس هجيب كيلو ونجربه، وهعمل صينيه بطاطس واحط في قلبها اللحمه. اللحمه يا جماعه ايه اللي حصل، اللحمه ساعتين 3 ما استوتش يا جماعه، بالله عليك استوي، ابدا انا مش هستوي، هي بتقول لي كده، ده انا لو عندي انبوبه كانت زمانها خلصت، انا عندي الغاز، مواسير الغاز، اما لو كان عندي انبوبه كان زمانها فضيت. يعني بالله عليك يا دي اللحمه استوي علشان الحق اعمل صينيه البطاطس، ابدا انا مش هستوي النهارده. ب200 جنيه الكيلو، قلت انا بقى ندمت اللي انا جبتها ليه بقى، يعني هي ب200 جنيه وفي حاجه ب200 جنيه دلوقتي، وفي لحمه ب200 جنيه بس، هو بامانه يعني وربنا يشهد عليا، هي كانت حلوه وطعمها حلو والشوربه بتاعتها حلوه، بس كل العيب اللي كان فيها اللي هي قعدت ساعتين 3 على البوتاجاز، يعني كبيرة او عجوزة ممكن اقول لكم يعني، بس والله كان قطعها لي حلوة زي ما انتوا شايفين كده. زي ما بقول لكم مفيش حاجة ب200 جنيه، في لحمة دلوقتي ب200 جنيه، اللحمة وصلت ل400 و300 وحاجة. دي المشتريات اللي انا اشتريتها من سوق الخصوص زي ما انتوا شايفين كده. ما تنسوش تكتبوا لي على ايه فيديوهات انتوا عايزينها وانا عناية ليكم. اسيبكم على خير، مع السلامة.